كل سنة وانتم طيبين. الكبسة السعودي بالطريقة الأصلي السهلة قوي، كبسة من رز ولحمة أكيد كلنا بنعشقها، بس بنحتار شوية في طريقتها وفي المقادير بتاعتها وكمان البهارات. هقول لكم النهاردة ازاي تعملوها بالطريقة السعودي الأصلي بجد من غير افتكاسات كتير. هتطلع معاكم خطيرة وروعة زي ما انتم شايفينها كده. هي سهلة وبسيطة، يلا بينا نشوف هنعملها ازاي. على النار هحط الحلة الجميلة بتاعتي معلقتين من السمنة ومعلقة من الزيت. عندي هنا بصلاية كبيرة فرمها ناعم او بصلتين متوسطين. تمام. هشوح بقى البصل مع السمنة كده تشويحة كويسة لحد ما لونها يبدأ يصفر معايا. هنزل بمعلقة كبيرة من الثوم المفروم وده اساسي. هشوح بقى البصل مع الثوم كده لحد اول ما ابدأ اشم ريحة الثوم الخطيرة دي. هنزل بقى ايه باللحمه الضاني بتاعتي، والكبسه تحب قوي اللحمه الضاني او الموزه، وعلى حسب الموجود عندك يا ست الكل، ما فيش حاجه هتقول لا يعني. تمام. هشوح بقى اللحمه مع البصل كده تشويحه محترمه مع الثوم بحيث اللحمه بتاعتي كده تاخد نكهه البصل الجميله. حلو الكلام حلو الكلام. هنزل بقى بالتوابل بتاعتي في الوقت ده. التوابل بتاعتي عبارة عن ورق لورا وقرنفل وحبهان وقرفة صحيحة أو مطحونة، ورشة محترمة كده من جوز الطيب، بقى معلقة صغيرة من الفلفل الأسود والكزبرة، ونص معلقة من بهارات الكبسة لو موجودة عندك يعني. مش موجودة عندك هو فلفل وكزبرة وزي ما حطينا التوابل الصحيحة في الأول. قرنين شطة بقى حلوين كده، وثلاث طماطمات معصورين وعصير صلصة جاهزة. سوري، معلقة صلصة جاهزة. تمام. اقلب الكلام الجميل ده كله واسيبه 5 دقايق كده مع بعضه. بعد كده هنزل بالمية بتاعتي، يا دوب المية تغطيها، وهدي النار لشبه متوسطة كده بس هادية. تمام. عشان اللحمة بتاعتي تستوي كده بمزاج عشان تبقى دايبة. هغطيها واسيبها اقول لها اقعدي في سلام. بعد كده بعد ساعة تقريبا هشوف بقى سوى اللحمة. انا عايزاها تبقى مستوية 80% لان هي لسه هتستوي مع الرز. تمام. هو اهم حاجه ان هي تكون دايبه، الاكله دي بتعتمد ان اللحمه تكون دايبه تماما. هزود بقى معلقه من الملح بتاعي او على حسب انتي ملحك ايه. هديله تقليبه وانزل بقى ب4 كوبايات من الرز البسمتي المغسول واللي سايباه يتصفى. تمام تمام. هنزل بقى بالرز بتاعي كده، وهقلب الرز في اللحمه بالميه بالصلصه بالكلام الجميل ده كله مع بعضه. والوقت ده بقى ايه، انا اهم حاجه بالنسبه لي الميه يا دوب تبقى مغطيه الرز يعني. هديله تقليبه كده الاول، لو لقيتيها مغطياه تمام، لو لقيتيها بالشكل ده الرز باين هتزودي يا دوب فنجان ميه بحيث تديني المنسوب اللي قدامكم ده، يعني عامله معامله الرز المصري عشان ما يعجنش معايا. نسيبه بقى على جنب يستوي. نحضر بقى الدقوس. عندي طماطم وشطة وكزبرة وربع بصلاية ونعناع، جربوا نكهة النعناع بتديله نكهة خطيرة. معلقة صغيرة من الثوم. عندي بقى التوابل ملح وكمون، كل ده نص معلقة، وكزبرة ناشفة، ومعلقة صغيرة من الخل ومعلقة صغيرة من الزيت. هضرب الكلام الخطير ده كله في الكبة. هيجهز معايا أجمد سلطة دقوس، هركنها على جنب وارجع بقى الرز اتشرب معايا بالشكل ده. تمام. هحط بقى الصاجة بتاعتي واسيبه يستوي براحته على نار هادية تماما علشان يطلع معايا بالشكل الخطير اللي انتوا شايفينه ده. وحمصت بقى شوية مكسرات وزبيب كده في نص معلقة من السمنة. حابة طعمها ني براحتك مفيش مشكلة، وحطيتهم على الوش ادوني المنظر الخطير ده. بجد كانت خطيرة وطعمها تحفة، اتمنى تجربوها. ما تنسوش بقى تعملوا لي فولو ولايك لو عجبكم الفيديو، واستنوا فيديوهات تانية اكتر. باي باي. رمضان كريم وكل سنة وانتوا طيبين.